بشرونا بالصحافة عن علاج جديد ينعش الأبدان ويرجع الشايب ولد، جايبينه من أمريكا ومفعوله وكيد، جعل من جابه يوسع بقبره ولا حد. حيث عندي شايب له زمن ما يستفيد، من كبر سنه يعاني ويروح بلا جسد، عايش في عيشته لا شقي ولا سعيد، وكل ما شاف العجيز تثاوب ثم رقد. واشتريت 4 قوارير ب2000 وتزيد، الحبوب اللي تخلت ثعل مثل الأسد، يوم أكل منهن بدا يا عرب سنه وليد من تحت ثوبه تبين لنا مثل الوتد. وشهر كامل ما نشوفه من بعيد البعيد، لاهين هو العجيز إلى حول صعد. بعد مده قال أنا ودي أمشي للصعيد، من مصر بروح أفيز العمال جدد. وغاب عنا ثم عود مع شيء فريد، بنت شمحوطة وبيضة ومركوزة نهد عمرها 17 عام، ما والله يزيد، اسمها فيفي وابوها عمر عبد الصمد. عمرها 17 عام، ما والله يزيد، اسمها فيفي وابوها عمر عبد الصمد. وطلق ام عياله اللي لها اساس جويد، قال طسي يا عجوز المشاكل والنكد، من يذوق الكيك وشلون يرجع للعصيد، وانت يا العيشه معت مثل حبل من مسد، وادري اني سبت اللي حصل والله شهيد، جيت بكح العين مضرمود واعماها الرمد، لن بعض البر وسواس شيطان مريد يفسد الاخلاق ويضيع والد والولد.